العباس أدعو بالسقا جاءها بالموت يوم الملتقى. هذه أول قافية سواها باب تعريف الصمود وذات. بالطفوف تكونت أبياته شاعر العباس من صولاته. بالطفوف تكونت أبياته كربلاء العباس من طبع الكفر ما نزل يتبارى لا يكتب شعر. عالفرات تشوف كان الهامه بيت بيت تشيد بحملاته. شاعر العباس من صولاته بالطفوف تكونت أبياته. شاعر العباس